بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الكرام، بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى جملة من الأنبياء في كتابه الكريم، قال بعدها: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. وهذا الخطاب موجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أن يكون له قدوة من إخوانه من الأنبياء يسير على نهجهم ويمشي على طريقتهم ويتسلى بقصصهم وما عرض لهم من البلاء. هذا للنبي صلى الله عليه وسلم، فما بالنا نحن بحاجتنا إلى القدوة؟ ما في شك أننا أحوج إلى القدوة من النبي صلى الله عليه وسلم ومن صحابته الكرام، وأعظم من يقتدى به هو النبي صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ثم يكون بعده صحابته الكرام، وأفضلهم هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وإن كنا لن نعمل بعملهم ولن نطيق أن نفعل كما فعلوا، لا تعرضن بذكرهم مع ذكرنا، ليس الصحيح إذا مشى كالمقعد، لكن فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشبه بالكرام فلاح. ومن أحب قوما كان معهم. ثوبان رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، الرجل يحب القوم ولما يعمل بعملهم. يحبهم لكن ما استطاع أن يفعل مثل ما فعلوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. فنحن نشهد الله على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى محبة صحابته الكرام، ونرجو أن نحشر معهم في الجنة. أيها الكرام، نقف وإياكم وقفات مع سيرة عثمان رضي الله عنه، فهو أبو عبد الله عثمان ابن عفان ابن أبي العاص ابن عبد شمس ابن عبد مناف، يلتقي مع النبي صلى الله عليه وسلم في عبد مناف. وعبد شمس وهاشم جد النبي عليه الصلاة والسلام أخوان، وجدة عثمان عمة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ولد عثمان رضي الله عنه بعد عام الفيل ب6 سنين، وهو أحد العشرة المبشرين بالجنة، وثالث الخلفاء الراشدين، ورابع 4 دخلوا الإسلام. فهو دخل الإسلام بعد أبي بكر وعلي وزيد بن حارثة ثم عثمان رضي الله عنه. فقد دعاه أبو بكر إلى الإسلام فقال: يا عثمان، إنك رجل راجح العقل، أوما ترى ما يعبده قومك من الأصنام؟ ثم دعاه أن يأتي معه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فأتينا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فعرض علي الإسلام، فما هو إلا أن أسلمت. وكان عثمان رضي الله عنه رجل راجح العقل، حكيما نسابة، له تقديره عند قريش، حتى إن النساء كن يقولن لأولادهن: أحبك والرحمن حب قريش عثمان. حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم انتدبه في صلح الحديبية من بين الصحابة كلهم، وأرسله إلى مكة ليفاوض قريش. قال: لمكانة عثمان عند قريش، فقد كانوا يحبون عثمان وهم كفار.
ولعثمان عندهم ضياع ورباع، كانوا يقدرون عثمان رضي الله عنه وفله مكانة، فأرسله النبي صلى الله عليه وسلم لمكانته عند قريش. فعثمان رضي الله عنه له عند النبي صلى الله عليه وسلم أيضا مكانة، فقد زوجه النبي صلى الله عليه وسلم بابنتيه رقية وأم كلثوم. قال ابن إسحاق: ما اجتمعت بنتا نبي تحت رجل قط إلا عثمان، وهذه منقبة عظيمة لعثمان. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ولو كانت لي ابنة ثالثة لزوجتك إياها يا عثمان. فعثمان تولى الخلافة بعد عمر رضي الله عنه في أمر الشورى الذي جعله عمر في 6 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاختاروا لهذه الخلافة عثمان، وهو أطول الخلفاء الراشدين خلافة، فقد دامت خلافته 12 سنة. نقف أيها الأحباب مع شيء يسير، وقفات، وإن كنا لن نستطيع أن نقف مع سيرة عثمان رضي الله عنه كلها، لكن نقف أولا مع عثمان والقرآن. عثمان رضي الله عنه كان صاحب قيام ليل، وكان قارئا للقرآن، حتى إنه كان يقوم الليل كله في ليلة واحدة بالقرآن كله. لما نزل قول الله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قال عمر رضي الله عنه: هذا عثمان. يقول عثمان رضي الله عنه: لو طهرت قلوبكم ما شبعت من كلام ربكم. وهو راوي حديث: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. كان يقف في ساحة مكة، في ساحة البيت، يقف بالقرآن كله في ليلة واحدة. تقول زوجته: حتى كان في الليلة التي قتل فيها قام بالقرآن كله في ركعة واحدة، بل إنه قتل القرآن بين يديه رضي الله عنه. قال ابن كثير: وقد تواتر الخبر أن أول قطرة نزلت من دمه سقطت على قوله تعالى: فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فكان عثمان رضي الله عنه متعلق بالقرآن، حتى إنه كانت له المنقبة أنه جمع الأمة على القرآن، فسمي القرآن بالمصحف العثماني وسمي بالرسم العثماني منذ ذلك العهد إلى أن تقوم الساعة. وهذه منقبة لعثمان رضي الله عنه، فقد نسب إليه جمع القرآن ونسب إليه رسم المصحف. أيضا من المناقب العظيمة لعثمان رضي الله عنه كرم عثمان. عثمان كان صاحب تجارة، وكان معدودا في قريش أنه من أسرة ذات تجارة، ومع ذلك لم تلهه هذه التجارة عن الإنفاق في سبيل الله. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة كانت هناك بئر اسمها بئر رومة، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يستعذب شرب الماء منها، وكانت لرجل من بني غفار، فكان هذا الرجل لا يعطيها لأحد إلا بالمال بمقابل. فاستأذنه النبي صلى الله عليه وسلم أن تكون وقفا للمسلمين، وأن يكون دلوه مع دلو المسلمين، وله بها خير منها في الجنة. قال: يا رسول الله، إنه ليس لي ولعيالي نفقة إلا هي. فسمع عثمان رضي الله عنه فاشتراها منه ب35,000 درهم، ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، هل لي بها مثل ما له، يعني لي بها خير منها في الجنة؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: نعم. قال: هي في سبيل الله. ولما كان عثمان في غزوة تبوك، النبي عليه الصلاة والسلام يقول كعب بن مالك رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يقصد غزوة إلا ورى بها غيرها، يعني إذا أراد أن يخرج إلى الشرق ورى بأنه سيخرج إلى الغرب، يوري على الناس حتى لا ينتشر الخبر إلى الكفار. قال: إلا غزوة تبوك، فإنه أخبر الناس لأنهم يستقبلون سفرا بعيدا
ومفازا شديدا، شدة حر، والناس في وقت فقر ما عندهم شيء. فخطب النبي عليه الصلاة والسلام الناس وانتدبهم إلى الإنفاق في سبيل الله وتجهيز جيش العسرة. قال: فقام عثمان وتبرع ب100 من الإبل، قال: هي كلها بأقتابها وأحلاسها في سبيل الله. قال: ثم حث النبي صلى الله عليه وسلم الناس على زيادة الإنفاق. قال عثمان: وهي 100 ثانية من الإبل كلها وما عليها بأقتابها وأحلاسها في سبيل الله. قال: ثم حث النبي عليه الصلاة والسلام الناس على زيادة الإنفاق. فقام عثمان قال: 100 ثالثة كلها بأقتابها وأحلاسها في سبيل الله. قال: ثم أتى إلى النبي عليه الصلاة والسلام ب700,000 من الفضة ووضعها بين يديه وقال: هي في سبيل الله. ثم أتى ب50 فرس مخطومة، قال: هي في سبيل الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. يعني أي شيء يفعله عثمان لا يضره. أيضا من المناقب العظيمة لعثمان رضي الله عنه شدة حيائه، فقد كان عثمان رضي الله عنه شديد الحياء، حتى جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أن عثمان رجل تستحي منه الملائكة، والحديث صححه الألباني. حتى يقول عثمان رضي الله عنه: قال: ما كشفت عورتي منذ أسلمت، حتى وهو يغتسل. قيل أنه كان يغتسل جالسا، قال: حياء من الله أن ينظر إلي وأنا أكشف عورتي. يقال عن عثمان رضي الله عنه، تقول عائشة رضي الله عنها: دخل أبو بكر على النبي صلى الله عليه وسلم وساقه مكشوفة، ثم دخل عليه عمر وهو على حاله، ثم دخل عثمان فرأيته غطى قدمه صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة: فلما خرجوا سألت النبي عليه الصلاة والسلام فقلت: يا رسول الله، دخل عليك أبو بكر وأنت مكشوفة ساقك، ثم دخل عليك عمر وأنت كذلك، فدخل عليك عثمان فغطيتها. قال: يا عائشة، ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة؟ وهذه أيضا منقبة عظيمة لعثمان رضي الله عنه. أيضا لما عثمان رضي الله عنه حصلت الفتنة في عهده، فإن عهد عثمان كان عهد ازدهار وفتوحات. يقول الراوي: في كل يوم كان يدعى المسلمون لعثمان رضي الله عنه ويقال لهم: تعالوا وخذوا أعطياتكم. كل يوم في فتوحات في عهد عثمان، وكان هو أطول الخلفاء الراشدين خلافة، وأنشأ في عهده أول أسطول بحري لحماية المسلمين من البيزنطيين حتى ما يأتون عن طريق البحر. عثمان رضي الله عنه في آخر خلافته حصلت الفتنة التي أخبره النبي صلى الله عليه وسلم بها. يقول أبو موسى الأشعري: جلس النبي صلى الله عليه وسلم في أحد البساتين في المدينة، فقلت: لأكونن اليوم حارس رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فبينما أنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ برجل يستأذن، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائذن له وبشره بالجنة. قال: ففتحت الباب فإذا هو أبو بكر. قال: فأذنت له وبشرته بالجنة. قال: ثم استأذن رجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائذن له وبشره بالجنة. قال: ففتحت الباب فإذا هو عمر رضي الله عنه. قال: فبشرته بالجنة. فدخل فاستأذن رجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائذن له وبشره بالجنة مع بلوى تصيبه. قال: ففتحت الباب فإذا هو عثمان، فبشرته بالجنة وأخبرته بالبلوى التي تصيبه، فقال: لا حول ولا قوة إلا بالله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
يا عثمان إن الناس سينازعونك ثوبك فلا تنزعه، ويقصد النبي عليه الصلاة والسلام به الخلافة. فكان في آخر عهد عثمان رضي الله عنه حصلت الفتنة التي أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم، فحاصروا بيته. فقال عثمان رضي الله عنه، وهذا من كرمه أيضا، قال لمواليه وعبيده، قال كل من أعاد سيفه في غمده وانصرف فهو حر لوجه الله، وما ذاك إلا لأنه يريد حقن دماء المسلمين، لا يريد، قال لا أريد أن يقتل أحد بسببي. بل قال للصحابة لما انتدبوا أنفسهم وقرروا حماية عثمان رضي الله عنه نهاهم عثمان وقال لا يقتل أحد بسببي، وأمرهم أن ينصرفوا. تقول زوجته رضي الله عنها قالت فلما كان في اليوم الذي يقتل فيه قال لها إني سأقتل، فقلت كلا يا أمير المؤمنين. قال رأيت في المنام أنه أتاني رسول الله وأبو بكر وعمر وقالوا إنك ستفطر عندنا الليلة، فأصبح عثمان رضي الله عنه صائما وقتل رضي الله عنه صائما. يقول سهل بن حنيف كنا عند عثمان رضي الله عنه في اليوم الذي قتل فيه، قال فأطل ثم جاءنا ووجهه متغير رضي الله عنه، ثم قال إنهم يتوعدونني بالقتل، فقلت يكفيكهم الله يا أمير المؤمنين. قال علام يقتلونني وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: التارك لدينه المفارق للجماعة، والزنا بعد الإحصان، وقتل النفس بالنفس. قال فوالله ما كرهت ديني ولا استبدلت به دينا منذ أن هداني الله، ووالله ما شربت الخمر، ووالله ما زنيت منذ أسلمت، ولا زنيت في جاهلية ولا في إسلام، ووالله ما قتلت نفسا قط، فعلى ما يقتلونني. لكنهم حاصروا بيته رضي الله عنه، ثم اقتحموا عليه البيت وخنقه أحدهم وهو يقرأ القرآن، ثم قطع أصابعه. قال عثمان رضي الله عنه والله إنها أول أصابع كتب بها المفصل، أول أصابع كتب بها القرآن هي أصابع عثمان رضي الله عنه التي قطعت. ثم قتل رضي الله عنه شهيدا في السنة 35. قال حذيفة وأول فتنة كانت هي قتل عثمان رضي الله عنه، ثم تتابعت بعده الفتن. وهذا ظاهر، فإن الصحابة رضي الله عنهم على علمهم وحكمتهم وجلالة قدرهم انفتحت عليهم هذه الفتن حتى تفرقت الأمة. وحصلت هذه الفرقة أيضا في عهد علي رضي الله عنه، ثم في عهد الحسن، ثم حقنت الدماء بتنازل الحسن رضي الله عنه بالخلافة لمعاوية. ولعلنا نكتفي بهذا القدر من هذه السيرة العطرة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يحشرنا معهم ونشهده سبحانه على حبهم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.